السلام عليكم الإخوان أخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع جائحة كورونا؟ نتمنى كلشي يكون على خير. إذا غنكملوا في البروجي ديال جيستيون كوموند. دونك آخر مرة وصلنا الموديل فيزيك دو دوني اللي غنصايبوه في مايكروسوفت اكسس. وصلنا هاد لو شيما فينال. دونك هادو هما لي طابل اللي غيخرجوا لينا. كاينه لا طابل article, نحاول زومي la table article, la table détail BC, la table bon commande, la table fournisseur, la table détail devis, la table devis, la table client, la table détail BL, la table bon de livraison, la table détail facture et enfin كاينه la table facture. إذا على بركة الله نحاولوا هاد لو شيما فيزيك، هاد لو موديل فيزيك دي دوني، نحاولوا نصايبوا لي طابل ديالو غيال في لاكسس. إذا على بركة الله غادي نفتحوا مايكروسوفت اكسس. إذا من بعد ما فتحنا مايكروسوفت اكسس on va créer la base de données. Donc غنختاروا base de données du bureau vide. كليكيو عليها une seule fois. بون بالنسبه للاسم عندكم الحق تسميوه باي اسم. دونك غادي نكليكي هنا في هاد لا زون نون دو فيشي. الوغ غنعطيها الاسم بي دي بروجي، نزيد حداها الاسم ديالي مثلا اسم العائلي عماري. بالنسبه للومبلاسمون فين غنسجل، غنختار شي دوسي فين غنسجل فيه لا باز دوني. غادي نكليكي سور لو بوطون اللي على شكل دوسيي. بعد نختار par exemple le chemin bureau. Alors من بعد نختار par exemple le dossier عماري. غادي نفتحو. من بعد غنكليكي sur OK et créer. إذا كما كتلاحظوا la base donnée a été créée. غادي ندوزو دابا la création ديال la nouvelle table. Donc je vais fermer cette petite fenêtre اللي فيها طابل واحد. غادي نسدها. نبداو باول طابل سي لا طابل ارتيكل. غادي نمشيو لونغلي كريي، كرياسيون دو طابل. غادي نسيزي نكتب لي شون اللي عندي كيما عندي في الموديل فيزيك. دونك غنكتب البروميير شون سي اي دي ارت، تحت منه سي ريف ارت، ديزينياسيون، تحت منه تيب ارت، et au TVA. إذا هادو هما لي شون اللي غيكونوا عندي في هاد لا طابل هادي. غادي نشونجي لي كاركتيرستيك ديالو. بالنسبه لا كلي بريمير غتكون هي اي دي ارت. غادي نكليكي في لو شون اي دي ارت بروميير شون. غادي نكليكي على كلي بريمير، ها هي كاينه الفوق كلي بريمير. غادي نشونجي لو تيب دو دوني باغ اكزومبل غنختار نيميريك. بالنسبه لينا حنا في لو شيما غادي نختاروا نيميريك. alors في لا ليست تكست كورت غادي نرومبلاسيوها نيميريك. بالنسبه غادي نشونجي كيلكو انفورماسيون. دونك كاين في لي بروبريتي غنخلي لا تاي دو شون اونتي لون، دونك غيكون ان نومبر اونتي. و غادي نشونجي لا ليجوند. alors بالنسبه لا ليجوند غادي نكتب فيها اي دي، غنكتبها حاول نكتبها كامله ماجيسكول اي دي اسباس الحرف الاول ماجيسكول ديال ارتيكل. alors valeur par défaut بالنسبه لينا حنا ما نستعملوش عمليه حسابيه. دونك غندير افاسي هاد لا valeur par défaut نخليها خاويه. alors بالنسبه من كنختار كلي بريمير pour cette table كتلاحظوا واحد لا بروبريتي فيها اندكسي سميتها اندكسي فيها 800 دوبلون. دونك هادي ما غنشونجيوهاش باسكو هادي سي اون كلي بريمير. دونك لي بريمير كنعرفوها ديما اونيك يعني ما كتكررش.
Donc, on a le champ تاني, c'est le champ refart. On clique au fait. Donc, après le type de données ديالو هو texte court. ما غاديش نشانجي, غادي نشانجي uniquement la taille. Pardon, ماشي غير la taille, mais la taille غنشانجيها par 50. على حسب le MPD اللي حطيتكم. زائد la légende. غادي نكتب bref, R majuscule. ندير معاه point, espace, article. Donc, غنكتب اسم الكامل بالحروف الأولين. دونك يتكون من ريف ارتيكل. بالنسبه اخرى عاوتاني نسيت واحد لا بروبريتي اخرى لا بغيتو تزيدوها, هي لا بروبريتي فورما. اذا الا كنتو باغيين تكتبوا ديما الحروف الماجيسكول فورما غادي نزيدو فيها لو سين سوبيريور باش يخرج لنا ديما الحروف بماجيسكول. واخا نتعمد انا نكتب مينيسكول هي تخرج ماجيسكول. غادي ننتقل عاوتاني لو شون ديزينياسيون. Alors, le champ de désignation, le texte court, on va changer la taille, le texte, on va dire 100. Format taille, on va dire supérieur, pour mettre le texte toujours en majuscule. On va changer la légende, c'est désignation. Désignation avec accent. Type art. Alors, ce type art, raconte au texte court. La taille, c'est 50. On a le type article, raconte imma service ou imma produit. Donc, on va dire que le format ici, c'est majuscule, le format supérieur. La légende, on a le type. C'est vrai, le type. Tout simplement le type. Là, on va le type article comme là. On va le type. Ça fait, c'est pas la peine de c'est vrai type. Alors, on a créé la zone le champ, pardon. On va نحولوا لائحة الاختيارات. إذا باش نكريو لائحة الاختيارات كنرجع عندي هنا في لونغلي كاينه جينيرال اي ليست دو شوا. كنتقل ليست دو شوا. الوغ هنا كتخرج لي كونترول دو لافيشاج زون دو تكست كنحولها زون دو ليست ديرولونت. زون دو ليست ديرولونت. الوغ بالنسبه لينا حنا لوريجين سورس ماشي طابل روكيت. دونك ما عنديش انا لا سورس مكتوبه في طابل روكيت. غادي نشونجيها liste des valeurs أو liste valeur. Pardon, c'est liste valeur. لائحة الاختيارات أو لائحة القيم. في لو كونتوني كنكليكي في لو كونتوني كتخرج ليا نقاط التتابع كنكليكي فيها في الجنب ديالها في لا بروبريتي كنكتب لي فالور اللي بغيت يخرجوا ليا. إذا كاينه عندي لا فالور الأولى سي برودوي. أونطري باش نكتب لا فالور الثانية سي سيرفيس. Produits et services. Et qu'on a créé les donc je vais cliquer sur OK. On peut mettre une valeur par défaut, par défaut d'IMA. Je dis produit ou les services. Et le champ, il y a la valeur par défaut. Une fois que tu as la table, il m'a par défaut produit ou les services. Il y a une valeur par défaut, maintenant, on a produit. بغيتي ما ديرهاش خليها خاوي. نشوفوها كي شنو غتعطي في النهايه. غنكليكي على اوكي. كتلاحظوا ها هما تكتبوا ليا لي كونتوني. ربما هنا يمكن لك تكتب في لا زون كونتوني تكتب هذوك لي فالور يكونوا بهذه الطريقه هذه يعني مكتوبين entre les guillemets ومفرقين séparés par un point virgule. هنا صافي غادي ندوز بعد ما صايبت لا ليست ديرولونت غادي ندوز لو طو تي في ا. قال لي اخر شون سي لو طو تي في ا. غادي نكليكي فيه وغادي نرجع لا زون لونغلي جينيرال. غادي قبل باردون ما حددتش لو تيب المهم خلي هذا جينيرال افيشيا. غادي ننتقل للتيب دو دوني ديالو. غادي نختار نوميريك. الوغ لا نوميريك
كتعرفوا لو طو TVA سي ان نومبر اللي كيكون فيه لا فيرغول يعني كيكون فيه لي ديسيمال. الوغ ما يمكنش نخلي لا تاي دو شون اونتي لون، غادي نشونجيها بغيال سامبل. دونك كتعرفوا غيال سامبل هو ان نومبر غيال. بالنسبه للفورما غادي نيدونتيفي لو فورما باغ ديفو. فورما سي لو فورما ستاندارد. دونك غادي نشونجي لا ليجوند. Alors la légende c'est taux espace TVA majuscule. شنو هي لا TVA اللي كتكون باغ ديفو اللي غنديرها باغ ديفو غادي ندير 20%. اذا هنا في لا فالور باغ ديفو غادي نكتب 0,2. اذا 0,2 هي 20%. اذا cette valeur est automatiquement entrée dans le champ pour les nouveaux éléments. يعني غتبقى تخرج ديما 20% كاع في لي نوفو زاليمون. يعني ملي غتسجل اولا ما غتضيف شي ارتيكل جديد. اذا غادي نسجلو مثلا هاد لا طابل. Donc, cliquer sur le bouton enregistrer ou bien j'utilise le raccourci CTRL S. Cliquez là enregistrer. C'est pas la table. Cliquez نمسح هذيك الطابل واحد نكتب بلاصتها T comme abréviation table -8 article. On valide par OK. إذا كتلاحظوا على طابل article هي تسجلت ليا. غادي نفتحها دوبل كليك اولا كليك ضربه اوفرير. اذا كما كتشوفوا عطاني لي زانفورماسيون. واحد المساله اخرى نسيت ما درتهاش هو لو طو تي في كيخرج هنا 20% زائد حتى هذيك لا فالور باغ ديفو في تيب كيخرج فيها ليست ديرولونت برودوي اي سيرفيس. هذه خصنا نحولها اون بورسونتاج. بالنسبه للطو تي في خصو يخرج 20%. اذا غادي نرجعوا للمود كرياسيون ديال هاد لا طابل هادي. نكليكيو على لا طابل ارتيكل دي ارتيكل بوطون دروا كنختاروا مود كرياسيون. نمشيو لو شون طو تي في ما خصنيش هنا ندير فورما ستاندار باسكو انا غلطت. خصني ندير نورمالمون بورسونتاج. اذا خصني نحولها بورسونتاج. يعني فوا ونفس الشيء بالنسبه لتيب ارت. تيب ارت فالور باغ ديفو ديالو غادي ندير برودوي. دونك غنكتب كلمه برودوي. une fois validé par entrée produit كترجع entre les guillemets. كنسجل لا طابل ونعاود نفتحها كليكي لها باليمين اوفرير. اذا كتلاحظوا لافيشاج ديال تيب لو تيب ارتيكل رجع فيه برودوي. ولكن الا كليكيتي في هذه الخانه غتعطيك برودوي و سيرفيس. وبالنسبه للطو تي في خرجت 20%. تري بيان. غادي نسجل et je ferme cette table. ننتقلوا لا طابل الثانيه هي لا طابل. نشوفوا شي طابل سي لا طابل fournisseur. غادي نمشي لونغلي créer création de table. ID نكتب لو شون الاول FRS. نو FRS نكتبوا لي شون هما الاولين ADR FRS. ville FRS. tel FRS. fax FRS. email FRS. إذا غنبيرسوناليزي دابا لي شون. غنبدا بلو شون الاول ديال الكلي بريمير هو IDFRS. غنكليكي فيه غادي اكتيفي. نكليكي على كلي بريمير. إذا لو تيب دو دوني غادي نختار نوميريك
غادي changer la légende par ID fournisseur. Donc أنا غنضطر نكتبها كاملة. Donc غنصححها ID fournisseur. Alors par défaut غادي نحيدها نمسحها. ما غاديش نشونجي لا طاي دو شون نخليها اونتي لون رغم يمكن صيفط لكم مكتوبه فيها اونتي في الدوكيمون ديال الام بي دي ولكن من الاحسن تختاروها اونتي لون سي ميو بالنسبه لينا باش نسجلوا بزاف ديال لي زونجسترمون كنختاروا اونتي لون لو نون دو فورنيسور غنتقل لو شون نون دو فورنيسور تكست لا طاي سي 100 texte court, donc on a texte court, la taille c'est un, format c'est supérieur. On va changer la légende d'Yellow. Kalimat fournisseur. Kalimat fournisseur. Voilà, ADR, FRS, un texte court, la taille c'est 100. C'est toujours 9 la taille. Format c'est supérieur. On va la majuscule qui est les adresses, les villes. Alors, la légende, on écrit adresse. Ville, donc un taille de champ. Donc, on va texte court, taille de champ c'est 50, 50. Format supérieur. La légende, c'est ville. Harf l'oul, majuscule. Téléphone. Donc, c'est texte court, mal changé H. La taille, c'est 50. Et on a dit format parce que avec mon arqam, on type la légende. Tel. On a type la téléphone. Fax FRS, donc c'est texte court, la taille c'est 50. La légende c'est fax, F majuscule. Email FRS c'est texte court la taille نديرو 100 100. بالنسبه للايميل كتعرفوا ديما خصو يكون مينيسكول دونك غادي ندير ما نديرش فيه سوبيريور غادي ندير فيه لو سين انفيريور يعني فورما غنكتب فيها انفيريور باش نافيشي ديما هاد لو تكست اون مينيسكول لا ليجوند غادي نكتب فيها ايميل فوالا كملت لا سيزي ديال لي شون غادي نكليكي سور enregistrer غادي نعطيها الاسم تي تيري 8 fournisseur. OK. نمشيو لا طابل ولا نمشيو للبوطون افيشاج هادي لي فوق فلاش ديالو مود فوي دو دوني باش نشوفوا النتيجه دونك عندنا الاي دي فورنيسور ادريس فيل تليفون فاكس ايميل سي بيان نسجلوه ونسدو هاد لا طابل définitivement. Nous avons la troisième table, la table bon commande. On va l'onglet créer, création de table. On va écrire le champ IDBC. Alors, l'abréviation de bon commande est BC. Le champ tient ici ID FRS. Chantel, c'est date BC. Champ rabat, c'est num pièce, numéro de pièce. Champ khams, type pièce. Champ sedis, observe BC. Les bonnes commandes. Alors, le champ l'ouel répond IDBC. بالنسبة ل IDBC هنا غادي نختار
le type ديالو c'est numérique. غيبقى entier long في la taille. Le format ما غيتشونجاش. غنبدلو غير la légende. غنكتب IDBC. Alors les ID, voilà IDBC. نفهم une bande commande avec. BC هي l'abréviation de bande commande. On hide la valeur par défaut 0. On va changer la propriété indexée par indifiha. Pardon. Donc on a la table bande commande. ما نحتاجش نشانجيها غادي نرجع لإي بي سي نكليكي فيه الفوق وغادي ناكتيفي كلي بريمير باسكو هذا هو الكلي بريمير ديال هاد لا طابل هادي. دونك خرجت لي في الاندكسي بار ديفو 800 دوبلون. Voilà, c'est bien. ممكن لا ليجوند نشونجيوها دونك بلاصه IDBC نكتب numéro de bande commande. Numéro de bande commande حسن, c'est mieux. Alors في لا ليجوند بلاصه ID هذا نكتب numéro bon commande. Numéro bon commande. Très bien. Le champ تاني c'est IDFRS. Donc avec le type c'est numérique. Allez changer la légende par fournisseur. Par fournisseur. La valeur par défaut, غنحيدها définitivement. Voilà. Le champ c'est la date BC. Donc la date BC, c'est la date bande commande. Il y a le type date et heure. Date, heure. Le format par défaut, c'est le format date abrégée. Donc on va la liste des formats date abrégée. La légende se fait à date commande. Alors la date bande commande. نكتب uniquement date commande هي صحيحة. C'est bien. بالنسبة لهاد la date bande commande ça y est هادشي اللي غيكون فيها. Numéro de pièce, le champ numéro de pièce غيكون فيه le type c'est texte. Donc on va texte court. La taille de champ est par exemple 50. Le format c'est supérieur. Je vais afficher l'image majuscule. Pour la légende, on va numéro avec le rond DRA, numéro pièce. Les P majuscule, l'accent grave, numéro pièce. ننتقل type pièce. بالنسبة لتيب بيس غادي نختار type de données. بالنسبة لتيب de données غنلقى texte court. La taille de champ c'est 20. Format supérieur. بالنسبة للفورما supérieur بغيتي ديرها بغيتي ما ديرهاش اللي كيبقى لك اختيار. Alors درتي supérieur غيوليو ديما الحروف ديما كيخرجوا بالماجيسكول. Alors بالنسبة أنا نكتب type pièce. type pièce نعاود نصححها l'accent grave. فوالا هذه غتكون حتى هي لائحة الاختيارات. Alors بالنسبة للائحة الاختيارات غنمشي ليست دو شوا. غادي نحول هاد لو شون comme une liste déroulante. Donc, au lieu de zone de texte, on va zone de liste déroulante. Origine source, qui est une table requête, on remplacera liste valeur. Liste valeur, parce que ça t'indique le contenu, quand cliquer, la zone
la propriété contenue et je clique sur les 3 points اللي كاينين في الجنب. دونك غنكتب facture. واش هاد النوعيه ديال الوثيقه ديال الكوموند اللي جات واش جات تسلمتي على شكل فاكتور او لا. bon de livraison. bon de livraison. d'accord. ok. دونك رجعت لي هنا في لو كونتوني مكتوبه facture entre les guillemets point virgule bon de livraison entre les guillemets. بالنسبة آخر champ c'est observe BC, l'observation. Donc غنخليها texte court. La taille 100. Donc la taille de champ c'est 100. Format supérieur. La légende. Donc tu fais observation. Observation. Très bien, غادي نسجل la table, غنكليكي sur enregistrer. غادي نكتب الحرف T تيري 8 bon تيري 8 كوموند. حاولوا تيفيتيو الاسماء ما يكونش فيهم ليسباس. حاولوا تكتبوا بلاصه ليسباس تيري 8 اولا تيري 6. alors je clique sur OK. دونك على طابله هي تسجلات. نمشيو لافيشاج مود فوي دو دوني باش نشوفوا النتيجه. دونك كبر شويه هاد لي كولون. دونك فوالا بالنسبه لتيب بياس الا كليكيت غنلقى لائحه الاختيارات فيها فاكتور ولا بون دو ليفريزون. يعني الا كبرت لا كولون غادي تكبر حتى هادي. داكوغ. très bien. j'enregistre. je ferme. إذا دابا صايبنا 3 لي طابل. غادي نزيد لا طابل. غادي نزيد لا طابل détail BC. détail BC. donc je clique sur créer. création de table. donc هاد لا طابل فيها 4 لي champs. ID champ الاول سي ID BC. تحت منه كاينه لو champ ID art. تحت منه كاينه quantité يعني QTE achat, quantité d'achat, et PU achat, le prix d'achat. donc نكتبوا باختصار PU achat. alors نبداو بلي بروبريتي ديالهم. IDBC غيكون لو تيب ديالو سي نيميريك. ID art غادي تكون باردون خلينا في IDBC باقي ما ساليناش. دونك بالنسبه لهنا غيكونوا جوج ديال لي كلي بريمير. ما غاديش نديرها دابا نخليها هي الاخرى تنبدل لهم لي بروبريتي الاخرين. IDBC دونك غيبقى اونتي لون. ما غنشونجيش الفورما. غادي نبدل لا ليجوند بالنيميرو بون كوموند باش يكون بحال لا طابل الاخرى اللي صايبناها قبل. le valeur par défaut c'est غنحيدو ديك 0. غادي نمشيو لاندكسي فيها non. la propriété indexée فيها non. غادي نشونجيها par oui avec doublon. oui avec doublon يعني plusieurs. يعني سي بلوزيور. يقدر هذا الرقم ديال النمره هاد الكوموند تقدر يتعاود بلوزيور فوا. غنمشيو عاوتاني لو شون ID art. غادي نختارو نكليكيو فيه. لو تيب ديالو حتى هو سي نيميريك. دونك ما غنشونجي والو هنا في لا طاي. غنخلي هذيك لا ليجوند غادي نكتب فيها ارتيكل. دونك انا لاحظوا معايا هنا في الاسماء ما كناخذش ID art كنسميها ارتيكل لان من بعد غادي نكري لائحه الاختيارات غيبقى يطلعوا فيها الاسماء ديال لي زارتيكل.
ou les références et les désignations. Donc, on a réussi à نشوفوا les formulaires. ماشي دابا. valeur par défaut غنحيدها. نخليها خاوية. indexé فيها non غادي نرجعها oui avec doublon باش كتعطي plusieurs يعني هو الرمز ديال l'infini ما لا نهاية. quantité achat غادي ننتقل quantité achat qui فيها le type ديالها c'est numérique. donc la taille ما غتبدلش غتبقى anti long. غادي نبدل la légende. نكتبها باختصار QTE accent au lieu d'écrire quantité كاملة. Q majuscule, quantité d'achat. D apostrophe d'achat. هنا غنخلي ديك الزيرو كوم فالور باغ ديفو. بالنسبه لك كنتي شي شون غتستعملو في العمل الحسابي من الاحسن تخلي لا فالور باغ ديفو زيرو مثلا تبقى باش يطبق لنا ان كالكول واخا لا فالور باقا ما تزادش. دونك غادي نمشي عاوتاني البري داشا. en prix d'achat غيكون حتى هو كليكي فيه لو تيب سي نوميريك. دونك هنا ما غتبقاش لا تاي اونتي لون غادي نردها غيال سامبل لان الفاصله يقدر يكون البري فيه فاصله غيال سامبل. لو فورما سي ستاندار نختار ستاندار وغادي نشونجي لا ليجوند بار لو بي يو d'achat hors taxe يعني acheté prix d'achat hors taxe. valeur par défaut غتبقى زيرو. اذا غنبقى لنا اخر عمليه غادي ناكتيفيو لي كلي بريمير في هاد لي دو شون الاولاني اي دي بي سي و الاي دي ارت. دونك غنسيليكسيونيهم بالجناب من هنا لي دو وغنكليكي سور لو بوطون كلي بريمير. دونك ها هما تاكتيفا فيهم هذاك لو سين ديال الساروت ديال كلي. يمكن كليكي هنا دونك نلقى افيك دوبلون لتحت عندك نفس الشيء بالنسبه للاي دي ارت افيك دوبلون. سي بيان غادي نسجلو هاد لا طابل كليكيو على انجستري سي تي تيري 8. دونك قلنا غنسميوها ديتاي تيري 8 بي سي. اوكي سي بيان. نمشيو نشوفو هاد لا طابل واش خدامه ولا لا. نمشيو لافيشاج مود فوي دو دوني فوالا كما كتلاحظوا. دونك كاينه نيميرو دو بون كوموند حداها ارتيكل حداها كونتيتي داشا فيها زيرو و بري unitaire d'achat pardon prix unitaire d'achat hors taxe فيها 0,0 حيت طبقنا فيها لو فورما ستاندار. نكليكيو على enregistrer et je vais fermer هاد لا طابل. دابا غنكريو لا طابل كليون. دونك نبداو بلا création de la table client. créer création de table. Premier champ c'est ID CLT. Champ ici nom CLT. Categ CLT. ICE ou l'identifiant commun d'entreprise. ADR CLT. Ville CLT. Tel CLT. Fax CLT. Email CLT. انا كتبت لي شون دابا نبدلو لهم لي بروبريتي ديالهم. الوغ بالنسبه لاي دي سي ال تي غيكون هو الكلي بريمير. جو كليكيو فيه نكليكيو على البوطون كلي بريمير. لو تيب دو دوني سي نوميريك.
la taille, c'est entier long. On va changer la légende par le texte ID espace C majuscule client. Valeur par défaut, on va نخليها خاوية. Automatiquement, خرج ليا 802 كتعرفوا هذا هو l'identifiant ديال la table. L'identifiant تيكون ديما unique. يعني c'est pour cela من activer حنا clé primaire خرجتنا 802. ننتقلوا le champ ثاني c'est non CLT. Alors يبقى texte, la taille c'est 100, taille de champ c'est 100, bien. Format supérieur, la légende كتب فيها client حرف الأول majuscule client. Voilà, ça fait chez les غندير. غندوز عاوتاني le champ categ client categ CLT تبقى texte, la taille c'est 50, format c'est supérieur, la légende c'est catégorie, catégorie avec E accent. هذه غنكري فيها لائحة الاختيارات. غادي نمشي ليست دو شوا عاوتاني. Contrôle de la zone de texte, غادي changer à zone de liste, pardon, zone de liste déroulante. Zone de liste déroulante. L'origine source, غادي changer table requête par liste valeur. Contenu, غادي changer النقط نكليكي فيها، كليكي على نقط التتابع. Alors, les catégories, شنو هما الفئات ديال الكاتيجوري؟ إما entreprise، entreprise، واش مقاولة، entrée. الكاتيجوري الثانية ندير مثلا particulier، يعني واش فرد. نزيد شي حاجة أخرى association. Organisation. Public. يعني دولة. اليوم غتعامل مع الدولة، مع l'État. OK. Voilà. C'est bien. Deux ICE. ICE غنخليو texte. Donc la taille نديرو 50. Donc هنا ما غنشونجي لا والو لا فورما حيت هي أرقام. ADR CLT غتبقى texte la taille 100. هنا غنفورما supérieur و la légende غنكتب فيها adresse. Ville CLT غنبقى texte la taille 50. Format supérieur. La légende c'est ville. الحرف الأول majuscule ديال ville. Tel CLT يعني téléphone. La taille 50. La légende, on va changer la propriété. Téléphone, T majuscule, E accent, téléphone. Fax, نفشي. نمشي le fax. La taille 50. La légende c'est fax. حرف الأول majuscule. Email CLT. Donc la taille ندير 100. Format inférieur. قلت لكم قبيله معنى ان الفورما ديما الحروف غيخرجوا مينيسكول. بحال نسى نكتبوا ماجيسكول ما يخرجوا ليا بمينيسكول. لا ليجوند غنكتب فيها ايميل. صافي حنا كرينا لا طابل. غادي نسجلوا لا طابل كليكي سور انغيستري T-8 كليون. اوكي نشوفوا دابا نتيستيو واش خدامه. افيشاج مود نكليكو على افيشاج مود فeuille de données. Voilà, c'est bien. بالنسبه نشوف غير لا ليست نمشي الكاتيجوري. فوالا نكبرها شي شويه باش تبان لكم لا ليست. نزيد فوالا خرجت لي لائحه الاختيار. سي بيان. J'enregistre et je ferme.
شوفوا la table اللي موراها c'est la table نديرو bon de livraison نمشيو l'onglet créer création de table donc la table فيها la clé primaire ديالها هي IDBL الشون الثاني هو ID CLT يعني ID client الشون الثالث c'est date BL الشون الرابع c'est mode BL et آخر شون هو observe BL لو شون الاول غيكون هو الاي دي بي ال هو الكلي بريمير كليكيو عليه ومن بعد كليكيو على كلي بريمير type de données c'est numérique légende on va changer la légende numéro bon livraison numéro de bon de livraison. Très bien. IDCLT est numérique. نتقلوا غيبقى اونتي لون ما غنشونجيش غنشونجي غير لا ليجوند بالنسبه لا ليجوند غنكتب فيها كليون سي ماجيسكول غنحيد هذيك لا فالور بار ديفو نحيد هذيك زيرو سي بيان ندوزو لا دات بي ال غيكون لو تيب ديالها سي دات اور لو فورما ديالها غيكون date abrégée. La légende, date BL. بالنسبة لهنا لهاد الشون هذا غادي نخلي ان لاكسس هو يافيشي ديما لا دات اوتوماتيك يعني لا دات دو جور يعني لا دات دوجوردي. إذا هنا لا غنستعن بواحد لا فونكسيون سميتها دات دونك لا فونكسيون دات كتعطيني لا دات دو جور اولا لا فونكسيون مانتونون حتى هي صحيحه. دونك في الفالور بار ديفو تحت من ليجوند غادي نكتب ايكال دات هي كتطلع ليا كنختارها بدوبل كليك كيفتح ليا قوس وكنعاود نسد القوس ديالها في الاخر دونك هكا كتكتب ايكال دات قوس مفتوح قوس مسدود هذه كتعطي لا دات اوتوماتيك او بيان لا دات دوجوردي هي ليكيفالون ديال لا فونكسيون اوجوردي في الاكسل. المود بي ال ننتقلوا لو شون مود بي ال غيبقى تكست نعطيه لا طاي 20 ندير مثلا لو فورما supérieur خرج ديما ماجيسكول لا ليجوند غنكتب فيها مود افيك او على fin ام ماجيسكول. هذا غيكون حتى هو لائحه الاختيارات. غادي نمشي لليست دو شوا غادي نختار زون دو ليست ديرولونت اوريجين سورس غادي نحيد طابل روكيت غنرومبلاسيها بليست فالور. بالنسبه للكونتوني غادي نحط المحتوى ديال هاد لا ليست نكليكي في كونتوني ونكليكي على نقاط التتابع. دونك المود يعني الطريقه اللي واش غيتخلص اسبيس او لا شيك او لا كريدي دونك غنشوفوا حنا كاع دوك كاملين لي بوسيبيتي اللي كاينين. دونك عندنا نديرو مثلا اسبيس كلشي ماجيسكول ندير شيك ندير باغ اكزومبل كريدي داكوغ نزيدو شي حاجه اخرى افي باغ اكزومبل افي هي الكام ديالها صافي اوكي. نرجعو للجينيرال تري بيان
observe BL. Alors, le texte, la taille, 100, format supérieur, la légende, donc c'est fait observation. إذا غنسجل la table, غنكليكي sur enregistrer. نعطيها الاسم T-8, bon, -8, livraison. Bon, livraison. OK. Je vais tester la table, cliquez sur l'affichage, mode feuille de données. انتم كتلاحظوا معايا la date BL خرجت automatique, عطاتني la date d'aujourd'hui. وبالنسبه للمود اللي كليكيتي فيها غتلقاو فيها ديك لا ليست ديال غونوت اسبيس شيك كريدي افي. انا نسيت واحد الزيرو كيخرج غنلغيه، دونك غنحيد هاد لافيشاج زيرو، غنرجع لافيشاج مود كرياسيون، نمشي لافيشاج مود كرياسيون. الوغ نشيل لو شون IDBL، فالور باغ ديفو فيها زيرو غنمسحها، ونعاود نسجل لا طابل ونمشي لافيشاج مود في دوني، دونك هي تحيدت مبقاش كتبان. تري بيان. إذا لاحظتوا أن هنا كتخرج لا دات دوجوردي، هذيك لا فونكسيون نرجع للمود كرياسيون باش نعاودو نشرحوها. في لو شون دات في لا فالور باغ ديفو، لا فالور باغ ديفو كتبت فيها إيكال دات parenthèse ouverte ou parenthèse fermée. Enregistrer et fermer. Très bien. 12. La table suivante, c'est la table facture. La table facture. Créer, création de table. Le champ l'eau ID fact. تحت منه le champ num fact. Champ telt date fact. Champ رابع nature fact. champ خامس هو observe fact، يعني abréviation de facture. champ الأول ID fact غيكون هو الكلي بريمير. le type de données ديالو غيكون numérique. غنشونجي له uniquement la légende ID espace حرف الأول majuscule facture. valeur par défaut غادي نمسحها نخليها خاوية. champ تاني num fact غيكون numérique، دونك غنختار هنا numérique. la taille de champ c'est réel simple لأن هذا يقدر يكون رقم كبير، donc j'évite pour éviter les erreurs نختار réel simple. alors réel simple ما خصوش يكون فيه الفاصلة، يعني لي ديسيمال خصو يكونوا زيرو. أنا عندي ديسيمال فيها أوتو اللي رجعة زيرو، يعني ديما يخرجوا لي أرقام صحيحة واخا هو غيال، ولكن غنحيد نديزاكتيفي الرقم بعد الفاصلة. الوغ بالنسبة لا فالور باغ ديفو غنخليها خاوية، غنمسح هاديك فالور باغ ديفو. ولا ليجوند غادي نشونجيها باغ نيميرو ان رون حدا هاديك الدائرة فاكتور. غادي نسجل باردون ما نسجلش دابا تنسالي. ننتقلوا لو شون الثالث دات فاكت. دونك تيب دو دوني غادي نختار date heure. format غادي نشونجي الفورما سي date abrégée. alors la légende c'est date facture، حرف الاولى ماجيسكول بيناتهم اسباس date facture. valeur par défaut غادي ندير فيها la date d'aujourd'hui، donc غنكتب égal date، نسد نفتح قوس ونسد قوس. دونك عطاتني
غادي تعطيني لا دات دوجوردي. حتى هنا غنخلي لا دات تخرج اوتوماتيك. غادي ننتقل لو شون ناتور فاكت، نخليها تكست. الوغ بالنسبه ليا لا طاي سي غندير 20 فورما سي سوبيريور باش يخرج لي لي ماجيسكول. وفي لا ليجوند غادي نختار نكتب فيها باردون ناتور. الوغ ناتور هذا غيكون زون دو ليست ديرولونت. دونك غنختار نمشي لونغلي ليست دو شوا، زون نختار بلا زون دو تكست زون دو ليست ديرولونت. في لوريجين سورس فيها تابل روكيت غنرومبلاسيها بليست فالور. في لو كونتوني غادي نكليكي فيه، غادي نختار في نقطة التتابع. دونك عندنا جوج ديال لي بوسيبيليتي، اما افوار او اونطري. التيب الثاني هو فاكتور. افوار شرحتها لكم هذيك المره، معناه هي لا فاكتور دو كوريكسيون، يعني لو وقع شي خطا في شي فاكتور كدير له واحد الفاكتور اللي كتكوريجي فيها لي زيرور اللي درتيهم في لا فاكتور القديمه. دونك غندير اوكي، نرجع لجينيرال باش نخلي هذا ديما ماكتيفي. وفي لا فالور باغ ديفو، نرجع لونغلي جينيرال في لا بروبريتي باغ ديفو غادي نكتب فاكتور. انا كتبتها كامله ماجيسكول باش تبقى تخرج لي ديما باغ ديفو فاكتور. يعني اغلبيه غتكون فاكتور، قليل باش كتكون افوار، يعني اغلبيه حتى كتستعمل فاكتور. دونك ننتقلوا لو شون الاخراني هو اوبسيرف فاكت. غيبقى تكست كور، لا تاي ديالو 100، format c'est supérieur, la légende c'est observation حرف الاول ماجيسكول. صافي انا ساليت. غادي نسجل تي تيري 8 فاكتور. اوكي، شو نتيستيو لا طابل افيشاج مود فوي دو دوني. اذا كتلاحظوا الاي دي فاكت نيميرو دو فاكتور، دات فاكت لا دات تخرج اوتوماتيك، والناتور كتخرج فيها باغ ديفو فاكتور. ولكن الا كليكيتي في هاد لا سيلي غتعطيك اما افوار ولا فاكتور. تري بيان، نعاود نسجل ونفيرمي لا طاب. دونك دابا حنا غادي كنافونسيو في ليطاب، باقي لنا 4 ديال ليطاب الاخرين. دونك غنمشي دابا نكري لا طابل ديتاي فاكتور. نمشي كريي création de table. دونك هادي غيكون فيها غير جوج ديال لي شون. الشون الاول هو اي دي بي ال، الشون الثاني هو اي دي فاكت. دونك الشون الاول غيكون لو تيب ديالو سي نيميريك اونتيي لون. بالنسبه غنشونجي لو غي la légende c'est numéro bon livraison. valeur par défaut 0 غنحيدها. غادي نبدل لا بروبريتي اندكسي غندير فيها وي افيك دوبلون. يعني بلوزيور هنا. غنمشي عاوتاني اي دي فاكت حتى هو نيميريك. غادي نشونجي له لا ليجوند سي numéro facture. numéro de facture. Ou la valeur par défaut, غادي نحيد la valeur par défaut. نمسحها. غادي نسيليكسيوني هاد لي دو شون. من الفوق غنسيليكسيونو من الجنب وغنكليكي على كلي بريمير. باردون نسيت واحد المساله، درت هنا اي دي بي ال وي افيك دوبلون. اي دي فاكت حتى هي خصها تكون لا بروبريتي اندكسي ديالها وي افيك دوبلون. نعاودو ناكتيفيو اي دي فاكت، نمشيو لتحت الاندكسي ونشونجيوها
Oui, avec doublon. Oui, avec doublon. Très bien. غادي نسجلوا هاد la table et que l'a enregistré. T-8 détail 8 facture. C'est la table اللي غادي لنا la jointure ما بين جوج ديال لي طابل la table facture et la table bon de livraison. Sur l'affichage, mode feuille de données, voilà. Très bien. Allez, je gèle. On va aller de la table. باقي ليا la table détail de BL ou la table de vie et détail de vie. نكملوهم باش نساليوهم ندوزو لحاجة أخرى. غادي نمشيو l'onglet créer création de table. نبداو دابا la table détail de BL فيها 4 ديال لي champs. ID BL تحت منا ID Art quantité QTE vente quantité litbats prix unitaire vente. Donc IDBL هو غيكون numérique type ديالو numérique. Donc هنا غادي نبدلو la légende ب IDBL لما نكتبوها كاملة IDBL. La valeur par défaut غنحيدها خليها خاوية. غادي نبدلها indexé ديالها la propriété indexée غنردها oui avec double. ID art غيكون حتى هي numérique entier long ما غنشونجيش هادي خليها entier long. غنشونجي la légende ندير par exemple bref article. هادي غنكري فيها الاختيارات من لي فورمولير غنبقى يظهروا فيها لي ريفيرونس. بالنسبه للفالور باغ ديفو غادي نحيدها نخليها خاويه و لا بروبريتي اندكسي غادي نردها حتى هي وي افيك دوبل. لو شون كونتيتي دو فونت غيكون ننتقلوا ليه غيكون تيب ديالو نيميريك انتي لون ما غنشونجيهاش غنشونجي لا ليجوند غنكتب باغ اكزومبل QTE accent quantité. Donc elle est normalement بلا ما نكتب هذيك quantité de vente نكتب غير quantité نكتبها كامله ماشي مشكل quantité هي اللي غتخرج في لا فاكتور فينالمون تخرج هي اللي غتخرج في لا فاكتور avec le texte quantité. valeur par défaut غنخليها 0. donc غلطت هنا اسمحوا لي نرجع الكونتيتي دو فونت هي اللي خصني ندير فيها نيميريك لا ليجوند قلنا غنكتبو كونتيتي. فالور باغ ديفو نخليوها 0. بري يونيتير دو فونت غيكون حتى هو نيميريك دونك ديجا انا اختاريتها قبيله و لا ليجوند سي لو بي يو اسباس اور تاكس يعني اور تاكس بلا ما نكتب هذيك فونت لان هذا هو اللي غيخرج ليا في البون ليفريزون وحتى في البون دو في لا فاكتور. فالور باغ ديفو نسيت واحد المساله ما بدلتش لا طاي دو شون دونك خصني نرجع لهنا لاطاي دو شون اونتي لون نختار غير سامبل لان الارقام يقدر يكون فيهم فاصله. لا بروبريتي فورما غنختار ستاندار باش تخرج ليا سيباراتور دو ميلي اي دو شيفر ابري لا فيرغول.
Donc voilà, c'est très bien. غادي ندير les clés primaires لهاد les deux champs الاولى غادي نسيليكسيونيهم الجناب ديالهم IDBL و IDArt وغنكليكي على clé primaire. انا كليكيت على clé primaire هما بانوا. Très bien, غادي نسجل la table T tiré détail تفاصيل BL. OK. غادي نمشي نتيستي la table نمشي l'affichage mode feuille de données c'est bien. Donc عطاتني هنا ref arts IDBL quantité et le prix unitaire hors taxe PU hors taxe. C'est très bien. نسدو نسجلو ونسدو هاد la table. بقاو لنا جوج ديال لي طابل la table de vie et détail de vie. نسبقو la table de vie هي الاولى. نمشيو l'onglet créer création de table. Alors, غادي نكتب le champ rapidement ID de vie, num de vie, champ تاني, ID CLT, ID client, date de vie et observe de vie. IDC de vie, غادي يكون هو الكلي بريمير. غنكليكي فيه ونكليكي على الكلي بريمير. لو تيب سي نوميريك. غادي نشونجي له لا ليجوند par ID majuscule D majuscule espace de vie الحرف الاول ديالها majuscule de vie. valeur par défaut غنحيد هذيك 0. numéro de vie غيكون type ديالو غنتقل numéro de vie. le type ديالو c'est numérique. la taille de champ c'est réel simple لأن غيكون رقم كبير. format ما نشونجيش format mais décimal غادي ندير فيها 0 أو نكتب هنا 0 في ديسيمال باش ما عمرها تخرج ليا بالفاصلة. ولا ليجوند غنكتب في لا ليجوند كيف لا ليجوند numéro avec N avec le rond espace D majuscule de vie numéro de vie. بالنسبة للفالور par défaut غادي نحيد هذيك 0 خليها خاوية. غنتقل le champ ID CLT. Alors le type c'est numérique. Allez changer la légende par client. حرف الأول majuscule client. وغادي effacer la valeur par défaut. ديك 0 غنخليها خاوية. date de vie. Donc date de vie ننتقل ليها. le type ديالها type de données c'est date heure. بالنسبة للفورما غنختار date abrégée. valeur par défaut pardon la légende غنكتب فيها date espace de vie. valeur par défaut غنكتب غنخرج la date d'aujourd'hui égale date تحت قوس وسد قوس. pardon نسيت ما سديتش قوس نسد قوس ديال date entrée. observe de vie c'est texte court ما غنشونجيهاش. la taille de champ غندير 100. format غادي ندير فيها supérieur. la légende غنكتب فيها observation. غادي نسجل. très bien. دابا كلشي مقاد. كليكي على enregistrer غنسميها T-8 de vie. OK. tester la table affichage mode feuille de données. très bien. هيا عطاتني la date d'aujourd'hui. très bien. j'enregistre et je fais. عطات لي اخر طابل ونكمل هاد لي طابل كاملين. اذا لا طابل الاخرى سي détail de vie. غنمشي لونغلي créer création de table. نكتب لو champ الاول هو ID de vie. ID de vie.
تحت منه لو champ ID art, quantité de vie et PU de vie. Donc, champ الأول غيكون numérique, ID de vie غيكون numérique. غيبقى entier long, غنشونجي له la légende de ID de vie, espace de vie. Valeur par défaut غنمسحها ديك 0 و indexé بلاصة oui بلاصة non غنردها oui avec double. ديما les clés étrangères حاول تبدلوا لهم l'index la propriété indexée par oui avec double. اما les clés primaires الاصليين تكونوا في لي طابل الاصلي بحال دو في دونك ايدي ديالها كتكون سون دوبل. ايدي ارت غيكون حتى هو نيميريك غيكون اونتي لون غنشونجي لا ليجوند سي bref article. Valeur par défaut غنحيدها. L'indexé ديالها la propriété indexée غندير حتى هي oui avec doublon. Quantité de vie غادي نكليكي فيها. Type de données ديالها غندير numérique. Alors غتبقى entier long في la taille غادي نشونجي ليها la légende كتبقى كامله entité. Valeur par défaut غنخليها 0. ننتقل لو champ الاخراني هو PU de vie. Donc غيكون حتى هي numérique. Mais هنا غيكون taille de champ c'est réel simple. Le format اللي غنختار هو الفورما ستاندار. و la légende غادي نكتب فيها PU hors taxe acheté espace acheté. Valeur par défaut نخليها 0. قال لي لي كلي بريمير غنزيدهم لهاد لي دو شون الاولى غادي نسيليكسيونيهم من الجنب ديالهم هنا ونكليكي على لي بريمير. فوالا سي بيان. دونك غادي نسجل لا طابل سي تي تيري 8 détail تيري 8 de vie. OK. On clique on teste la table affichage mode feuille de données. Voilà, c'est bien. Donc c'est parfait. Enregistrer et fermer. إذن كما شاهدتوا معايا أنا دابا حاليا كرييت لي طابل ديال لا باز دو دوني جيستيون كوميرسيال. إذن يمكن لي دابا حاليا نكمل لي زوطخ زيتاب. l'étape التالية غنديرو لي غولاسيون ما بين لي طابل. دونك غادي نحبس حد هنا حتى نشوفوا الفيديو الثاني اللي غيكون فيه لي غولاسيون. دونك كنشكركم على هذه المشاهده وانتظروا مني الفيديو يمكن غيكون مور هذا النيت هو الفيديو ديال لي غولاسيون.